باهي باش نشوفو توا كيفاش نعملو حكاية البوند ديسيني انيمي على اليونيتي ديريكتومون. دونك on va commencer à la 3D Max, on va faire de l'animation à la 3D Max نتاع الكاميرا، ومن بعد on va exporter الانيماسيون كلها ليونيتي. مي المشكلة كي تكسبورتيوه بي اكس الكاميرا ما تمشيش معاه، دي موان دابري اللي نعرفو انا الكاميرا ما ني با اكسبورتابل. دونك شنو باش نعمل؟ باش ناخذ ان بوكس باغ اكزومبل، باش نجي قدام بوكس في اي بقعة ميهمش وين، نقولو هنايا باش نعملو في فورمة فلاش الفاصون يبدا مستطول هكا باش نعرف بيه ديريكسيون. نجم على ريغور نردو ايديت بولي هكا و نعمل فازة تشبه الفلاش، معناها نجي لهوني نقولو بيفل، نعمل هكا نحل هكاكا ومن بعد نقولو هذايا باش تكون الفلاش نتاعي، فهمت؟ باش نعرف بيها الفلاش. ونجم نعملو افكت بيفو هاكا ديجا في الباز لازم يكون هوني خاطر البيفو نتاعي. اذا مش في الباز ردوه في الباز، معناها نقولو احنا جاني هكا سونطري، نقولو هكاكا جي سونطري ولا جي في بقعة كاريمون في ديكالي البيفو نتاع لوبجي نتاعي. دونك شكو فو فيت تعملو افكت بيفو سنتر ومن بعد تجيبوه تحطوه في الباز ابوبري انتوما و لا فاصون كومون فو لافي موديليزي. دونك تجيبوه في الباز هكا. اوكي دونك اون فوا هكا تعمل تنجمو تزيدو تجودوه اكتر شوية على لي دو زاكس هذوما، فهمت؟ باش يبدا وزادا تنجمو تعملو هكا. باهي نجمو بور لي بوزوان نجيو نعطيوه تكستور ستاندار و واير، ونجمو نردوها مستحمرة باش تطرى خير، ونابليكيها لوبجي ريتا يولي اون فيل دو فير. خا باش نحط في وسط الكاميرا باش نجم باقي نرى السين تاعي. دونك هكاكا، دونك نجيبو لوبجي نتاعي هكاكا، نجيبو الكاميرا ندور نحط سناب روتيت ندورو 180 دوغري، نحاول ناليني الكاميرا مع الكاميرا وهو يسون اليني زعما يكونو، يعني نجم ندوزو هكا شوية ونقولو الاين مع الكاميرا هكا بالاكس يغريك زد نتاعو سي بون، ومن بعد نزيد ندوزو طرف هكا نقولو احنا هكا نحطو ورا الكاميرا. اوكي ونجي الكاميرا متاعي انسي كو التارجت متاعها هذي جو لي لينك زوز. وهذا كيفاش باش نعمل فاز اخرى، اجا نعملو فيديو توب سايجا نهيدي هذايا قلقني تو هايد. باهي شنو باش نعمل؟ نجم نجي ناخو اون سفير باغ اكزومبل نعملها هكا ونعملها ياسر لو بولي ميهمنيش فيها معناها هكا نقولو، وهذيك زادا نعملها ردها يديد بولي، وزاد نجم نعطيها كتكستور واي فريم هذايا فوالا، ونعملها الاين مع التارجت تاع الكاميرا. اوكي وشو نعمل وشو نقد فوالا نسيليكسيوني التارجت نتاع الكاميرا هذيك التارجت ونلينكيها مع السفير متاعي. نجم السفير نبدلولها اسمها ونقولو نسميوها ماش تارجت كاميرا باش نعرفوها شنيا، سي امبورطون باش تعطيو سيمي لوجيك. وهذيا نجم نسميوها ايرو تارجت ايرو كاميرا ولا دايركشن كاميرا.
معناها الفلاش اللي تعطيني ديريكسيون تاع الكاميرا. باهي دونك توا انا اش عملت لينكيت التارجت نتاع الكاميرا في السفير هذيا. دونك ريتها باهي او ميم طون باش نلينكي الكاميرا متاعي هذايا في الفلاش هذي، وباش نلينكي السفير هذايا في الفلاش. السفير باش تتلينكا في السفير هذايا. دونك لينكينا الكاميرا هذي في الفلاش، والسفير هذايا باش نلينكيوها زادا في الفلاش. اوكي دو فاسون كي ندورو الفلاش الكاميرا كلها تدور معاه. اوكي باهي دونك نحطو روحنا نعاودو نرجعو نهاية بينام كرتون هذي نتا نسميوه البلان هذا كرتون هكا، ونبداو الانيم تاعنا. هاكا عندي 600 فريم. اوكي دونك اذا باش نديبلاسي الكاميرا نديبلاسي الفلاش ان رياليتي. هاكا ريتو سي بون كونترول زد. دونك هذايا الفيو د كاميرا نتاعي. نجم نبدل السيستم تاع الفيو، نختار لي اوت هذايا، نختار هذوما السيستم تاع لي دو فيو هذوما، ولا لي دو فيو هذوما هذايا بلوتو اللي قد نقولو اوكي. وهذايا ردها هنايا فيو دو توب نحط ردها كاميرا F3، وهنا نقولو زادا show save frame، ونخدم بون هذايا show save frame بون نحطها زادا مود HD TV بشكل فوالا، خاصة ببري حتى في يونيتي هذايا المود اللي باش تخدمو بيه الرابور هذا. دونك هذايا الفيو د كاميرا، وهذايا الفيو نورمال بتاعي باش نحطها بيرسبكتيف و F3. اوكي ونبداو الانيم نحطو توكي، نقولو احنا الانيم الاولى باش نبداو بالبارتي هذيا، نخرها طرف الكاميرا باش نجمو نكدريو زادا على الكتيبة لي بول معناها متاع الحكاية. نجم نطلع هكا ونعملها روتيت، نحي سناب هذي باش نجم نحكم في الروتاسيون تاعي كيما نحب. هكا نقولو هكا. دونك من الأول تبدا هكا، ونجيو باغ اكزومبل في الساكونت ندو الانيم تاعنا زعما كي من الأول نزوميو على لي دو بيرسوناج تاعنا، نمشيو مود لوكال هكا، ونهبطو شوية باغ اكزومبل تي معناها سينفا نعرف انيماسيون نابورت كوا، وهنا نعملو بوز. هذي باش نبدلها باش نرجعها هكا هذايا. اوكي دونك باش نعاود نفسخ الكلي هذايا والكلي هذايا باش نعاود من الاول زي ما تكون مود هكا هذايا. باهي دونك نقدمو، دونك توا نعاودو نزوميو شوية هكا، ونهبطو طرف باغ اكزومبل قلنا، ونعملو شوية روتيت هكا. دونك هذايا الانيم الاولى. نجمو او بريالابل نوخرو اكثر الكاميرا باش ناخدو اكثر الكتيبة الفوقانية، ومن الاول سنة كوم نمشيو احنا من 0 ل 600 ساعة باش نخدم بار 100 فريم بار 100 فريم. دونك باش نمشي من 0 ل 100 ساعة ريت بشكل نجم مرة روحي، خاطر انا جوري ايمي كل شي يكون في الزيرو من الاول. باهي دونك من الاول ماذا بيا يكون فما كيما البوز، معناها هذي باش نقدمهم لي كلي فما بوز صغيرة، ومن بعد نقدمو هكا. اوكي توا نجم نمشي نردها من 0 ل 200 باش نتعدى الفيو اللي من بعد. دونك باش نعمل بوز صغيرة هكا، دونك شيفت ديبلاسي باش نكوبي لا ميم كلي
زعما باش يعمل بوز صغيرة في السيجمون هدايا، ومن بعد باش ينقل الكلي اللي من بعد التصويرة البول اللي من بعد، يعمل هكا ويوخر بيان سور. نطلعو شوية هكا، ونجمو ندورو شوية الكاميرا هكا. اوكي باهي، دونك هنا عندنا الانيماسيون تاعنا، دونك يمشي من هوني لهوني، وهنا فما البوز. من المشكلة في البوز فما كيما الانتربولاسيون، ريتوها يعمل كل الانتربولاسيون هذايا. داكوردو، دونك شنو نعملو؟ حاجة من اثنين، يا نجيو في الدروب شيت هنايا ونخدمو الانتربولاسيون تاعنا، نجيو في الروتيت هنايا، هما داير لي كلي نتاعنا. هنا فما البوز نتاعنا، درسا نبعد شوية منها كي نحرك ولا منا فما الانتربولاسيون اللي هي سوبوزي بوز وبرا والكاميرا ما تتحركش. دونك نكليكي على الكلي الاولاني بوطون دروا ونحط هذا، ديكو منا زاده الكلي اللي مقبلتها هي بيدا ولات هكا، معناها هنايا الاكس البارتي نتاع الاكس ولات فيجي هنايا، كيف كيف هوني نحط له هكا، وديكو اللي بجنبها هي بيدا ولات هكا اللي منا الى ما مشات هنايا، ولي من كيف كيف، والروتاسيون كيف كيف. دونك اللي مقبلتها هي بيدا ولات هكا، اوكي. دونك هذايا كي نكليك على هوني بوطون دروا نحط لي منها هكا، اي دوكو هي هذايا ولات لي منها هكا، وي فوالا اوكي. دونك هنا تو كي نثبتو اجا نمينيميزيو الفناتر هذايا، دونك ولينا نزوميو بوز بارفيت هاك معادش تتحرك هوني، من بعد تقدم هكا ونجمو اون فا روفير لا ميم شوز، هنا باز اخرى بوز صغيرة اكزومبل، منعرفش عليكم كيفاش تعملو الانيماسيون، جو سيبوز لي باش تعملو بوز، وكالعادة الانتربولاسيون تصلحوها دو لا ميم فاسون. معناها وين نوت يو هدايا، دونك نجيو هنا وين فما لي بوز نتاعنا، دونك كيف كيف تاك من غير ما نثبتو في هذه، خاطر هذوما اوتوماتيكمون ولاو هاكا ريتا. فوالا، دونك اللي منا كل اللي قلتهم اوتوماتيكمون هذوما ولاو كيف كيف. دونك وليت عندنا بوز هنايا، ونجيو تو نزيدو في لي كلي نتاعنا، نمشيو ل 300. نقولو في 300 باش اون ديكال هاكا، فوالا نقولو نعملو هكا لي هكاكا، نبعدو معناها نديكاليو هاكا، نحبو نعملو شوية بلوس دو فيو زادا، دونك نجمو نبعدو هكاكا ونعملو روتيت لي هاكا، ونزيدو نبعدو أكثر ونطلعو هاكا ونهبطوها أكثر الكاميرا، نمشيو على اللوكال هاك. دونك كلي هاكا باش نبدلو شوية الفيو، يزينا ملي باقي اون فاس نديكاليو شوية هاكا، فهمتو، ونعملو كلي نتاع بوز. تنجمو متعملوش دي بوز، تنجمو كلي تعملوهم باليات. اوكي انا حبيت نوريكم اذا حبيتو تعملو بوز شنو تعملو، فهمتو.
ومن بعد نهبطو، مش لازم نمشي نصلحها الانتربولاسيون هاكا تعرفو. ومن بعد البوز هذايا دونك نعملو هكا، فما البوز. ومن بعد نهبطو الكاميرا لهوني ليماج اللي من بعد، نجمو نجيبوها بالعكس معناها نديكاليوها منها وندوروها هاك. بعد نعملو موف، نهبطوها شوية، من بعد نعملو روتيت هاكا. و نزيدو في لي زيماج تاعنا 400. وساعات بركشي بالانتربولاسيون تنجم تكون خير، نعرفش خاطر باغي تزيد شوية ديناميك تاع موفمون. تحسلو هاكا تعرفوا عندكم لي دو بوسيبيليتي. دونك انا زاد باش نعمل بوز بعد تحريك الكاميرا، انا باش نعملها البوز توما كيما قلت لكم، تنجموا ما تعملوهاش، ولا تحبوا تعملوا ستيل اخر تاع انيماسيون، هذاك سي فوت بروبليم. ونجيو في هذايا وندورها كلي هكا زعما باش نشوفو ونعمل موفمون. نجم نراجع الموفمون تاعو فيو، ونديك سنة كنترول زياد حركة البلان بار ايرور، ونجيو منها كلي هكا. ونجم نمشي توا لوكال ونقدم هكا، ونطلع الطرف هكا، ونعملو لها روتيت هكا. باهي، دونك اون فا ساريتي هنايا في الانيماسيون. اوكي، اون فا اكسبورتي دونك هذايا ونشوفو كاس السدا. داكوردو، دونك كومون فا حركة الكنترول زد، حركة الكاميرا بار ايرور هوني. دونك كومون فا فير، نجم نكبر توا الفيو هذايا نتاعي نماكسيميزيها، نسيليكسيوني كل شيء هاكا تاعي هذايا كلو، ونقولولو سيف از بلس، ومن بعد نكسبورتيوه اكسبورت سيلكتد. بعد نعملو اكسبورت سيلكتد بعد ما نسيليكسيونيو كل شيء هنا. نخرجو وندخل هنايا في الاسيتس مودلز، ونحط هوني، متردوش في بالكم على هذه خدمة أخرى. به نحطو كرتون، اوكي ستوري هنا، نقولولو سيف، تابلي الانيماسيون كوشي هذا كله هكا يبدا كوشي كاميرا، ولو بقي الاكسبورت با متر ويجريك اب، ونقولولو اوكي سي بون. اوكي دونك نجيو للبلان تاعنا، هاو هوني محطوط في البروجي انا ديجا عاملو. هاو كان نحط بلاي راولي الكاميرا قاعدة تتحرك هكا دور كيما انفان تحرك لوبجي اللي قاعد يتحرك نتاعي. باهي اوكي، نجيبو في السين نتاعي معناها ندراجيه ونحطو في الهيرارشي نتاعي، ندوبل كليك عليه. وهنايا نجم نحط ريج ردو ليجاسي ابلاي، والموديل نحطو في سكيل، انا ديما هكا نخدمه، نحطو هذايا و ابلاي. فوالا دونك هاكا لي زوبجي نتاعي هذايا، وهذايا التارجت نتاعي. باهي دونك شنو باش نعمل باش نلينكي المين كاميرا للايرو دايركت هذايا، فهمت؟ دونك باش نلينكيها هكا، باش نعمل هكا ايتو، هو حط لي هناك الكاميرا، مي يظل جابها ان طونك امتي اوبجكت. الكاميرا نتاع 3 دي ماكس جابها ان طونك امتي اوبجكت. بون اون سون فو، فهمت؟
خاطر ما عندها حتى كومبوننت نتاع هاي المين كاميرا، ما عندهاش بازمبل ديك، ولو بلكش نجمو نديكلاريوها، بلكش نزيدوها كومبوننت كاميرا وجيلير وجميع هذوما، بلكش تولي سو كومبورت كانها كاميرا هذايا. اون توكا توا بعد لي عندنا المين كاميرا شنو باش نعمل؟ ولينكيتها سيي في لوبجي هذايا، باش نحط لي كوردوني نتاعها كلهم 0 0 0. دونك هاي نجم نحط روحي فيو دو توب هنايا، والروتاسيون نجم نحط هذايا 0 وهذي 0. دونك هاكا ولات الينيي مع السين تاعي. نجم نصغر شوية في لونغل دوفيرتور نتاعها باش هكا يجي كيما نتاع اللي استعملتها هنا في 3 دي ماكس. دوري لي طون كو نابليكيو التكستور نتاعنا ليماج. دونك هنا باش نجي نعمل في الاسيتس بوطون دروا كرييت كرييت فولدر نسميوه تكستور، وهنا نجيبو فيك التكستور اللي استعملناها. هنا هذيا هذوما زوز نعرفش انا واحدة منهم. دونك نعمل كوبيي و نجيو في الريبرتوار تاعنا تكستور بيست. ايه يذولي هذي التكستور هذي. دونك ردوها جي تكستور ديجا جي، نقولو ابلاي اوكي، ونجي الموديل نتاعي البلان. معناها البلان اللي هو كرتون سميناه هذاك البلان هذا، ونزيدو اذا عندكم 4.6 جينيرالمون لازمكم تقدولو ماتيريال، معناها لازمكم تجيو هوني بوطون دروا كرييت فولدر اون برانسيب، تعمل فولدر اسمه ماتيريال، ولكن عندكم ديجا وفي وسطو نعمل بوطون دروا كرييت ماتيريال نسميوه كرتون. ماتيريال والكرتون ماتيريال هذين نعطيوه تكستور نتاع سيلف illumination سبيكولر لازمو يشعل ديما انا هكا نعمل و جو لابليك. معناها نعاود نرجع للكرتون تاعي هذايا. باهي دونك توما يظهرلي في 4.6 الماتيريال دا inaccessible، ولا خاطر انا عندي الفيرسيون قديمة شوية نتاع 4.02 ولا حاسيلو. دونك تنحيو هذايا، معناها تنحيو الماتيريو هذايا، ولا فوز ابليكي دوسو ماتيريال اخر، ما تجيبوه هنايا تعمل هكا ولا يظهرلي كرازي الماتيريال القديم داكوردو. و ونجيبو التكستور هذايا نحطوها هوني. دونك هكا جات هذوما لي زوبجي نتاعنا نتاع الفلاش. نجمو الايرو، معناها الايرو نجم نحيولو الماش ريندر نتاعو ريموف كومبوننت، فهمت؟ والماش فلتر ريموف كومبوننت، فهمت؟ هكاك معادش يقلق، و اي كومبري الاخرى التارجت تاعنا هذايا ماش تارجت كاميرا نحيولها زادا ريموف كومبوننت باش تولي كانها امتي اوبجكت. فوالا والانيماسيون برسيب تقعد لا معناها تو كان سيليكسيونيو السورس نتاعنا هذايا اللي هو فيه الانيميشن، نجمو نعاودو نرجعو للمودلز نتاعنا اللي فيه هذا، وحطيناه احنا هذايا وهذايا ليجاسي وهذايا الانيماسيون، نثبتو ما حشناش بها تكون لوب، خاطر نحبوها توفى.
فهمتوا؟ دونك نعملو بلاي. كريتو. فوالا. يقول لي فما واحدة ما عملتش فيها بوز في ال 3 دي ماكس، ترى نشوف كان سي لا ميم شوز هوني، نحطو فيد كاميرا. سنعاودو نرجعو من الأول. ترى بلاي. هكا. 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 كريت كيف كيف حتى هوني ما عملتش البوز، دونك سي بون. الغلطة صارت في 3 دي ماكس أنا، معناها قدي ما قديتش بوز ما بين هذا وهذي. مي هاكا. هاكا vous avez une idée. دونك نعاودو من الأول. دونك هكا. نقربو. دونك هكا. وتنجمو دو vous essayer de synchroniser des animations عليهم، فهمت؟ اوكي. هي الدوري توتال نتاع الانيماسيون. دير يحطيلك هنايا ديفولت 10 سكوند، اي 400 فريم. فوالا. دونك تخدم على الدوري هذيك. داكوغ. فوالا.